موظفين الكهرباء جاي ياخذون سيارات الصيانة بالبيوت. هي الصيانة مو شفتين، هاي المحطة مو شفتين، غير بيها شفتين. سيارات كل ما نجي واحد موجود، بس خطيه ال FBS شايلين الدعوة، بس ال FBS بس صور الزبالة اللي بتاخذها على كيفك. للشباك تعال فارغة، دق الباب، دق الباب، شوف هاي الباب. ها صور هنا عزيز، صور تعال. هذا الشباك، هذا الشباك عمي مال الشكاوي. السلام عليكم، شوفوا عمك الشماكو المن نشتكي لهم، المن عمي صورها يا داره هاي، المن ياخذ رواتب معه. داره شكاوي مولدها، ما فيها كهرباء هاي. هاي شوف الباب، هذا الباب عمي سادينه، وين نولعها؟ هاك باب عمي، باب سحب المولده، اكو داره تسحب سحب. شو يقول المواطن؟ المواطن الفقير شو يقول؟ دارة الكهرباء سحب من الباب. هاي مال خط ساخن، صور القطعة مال الكهرباء. هذا الخط البارد يابا، الخط الساخن. على المدينة. هو وين نعرفه احنا؟ هم جابوا عمي، ذولا جابوا، ذولا جابوا. هاي المحولات مشموره هنا وما يسووها للعالم. هاي المحولات، هاي صورتها. هاي المحولة تجي هنا بعد احد يوصلها ولا يشيلون المنطقة، والعالم اللي الله يظللهم. شوفهم.